صار هذا هو. بهاي الحملة حبيت فرجيكم انه ما في شيء مستحيل، ممكن نزرع الفرح بقلوب الأطفال ولو بشيء بسيط. خطوة صغيرة منك بتعمل فرق كبير بحياة غيرك. 15 سنة. خذ هي كارت، شوفوا، فرجيه للكاميرا بس ما تورجيني اياه. هاتوا سكر. شايف كارتك؟ راح اشيله احطه بنص الكروت، راح اخربط الكروت كلياتها بحيث اتاكد 100% يطلع كارتك جوا. تمام؟ هذا كارتك شيء؟ متاكد؟ صار هذا هو؟ تفضل معنا، نروح نشتري لك لبس. السلام عليكم. بدنا نكسي للمعلم يا رب. بنطلون وبلوزه وجاكيت. هاد قصير. حلو؟ حلو. تمام. البنطلون، بلوزة. البلوزة في عندك هيك بيطلع حلو عليها. شوف ايه فضي حلوة هيك. موافق انت؟ متاكد؟ قديش حسابهم؟ مسك هي، حطها جوا. مسك هي، شغلها، شغل الورقة، شيل ايدك. مسك حيسبه. شو معلم بالعدة؟ معلم كيسنا يا هون، الله يرزقك ويعطيك الف عافية يا رب. ما بدنا نضرة، بدنا نضرة، يلا ناخذ نضرة. السلام عليكم معلمنا. معلمنا انظر للشاب بعد اذنك، اختار اللي بدك اياه. كويس؟ بالهنا. قديش حقها؟ حلو علينا. صلي على النبي. والله العظيم بميزان حسناتك. جاهز تحاسبه؟ رح تحاسبه انت، انا ما بمزح. اكتب لي 75. 7 من هونيك، 5 هون. تعال تعال. 7 75. حط له هيك. ايوه ايوه. شوف رح سكر الدفتر بس اعمل له هيك رح يطلع 75. اعطيه اياها. عليه مش هالسحر، انت بتجنني يا لسه بتفتح تعطيه، بتفتح بتسكر، بتفتح بتسكر. يسلم الديات معلمي. شرفتوا. يعطيك الف عافية معلم. اعطينا جرابات اذا سمحت، اعطينا دستة. في جراب شتوي سميك، اعطينا كمان 6. الله يرزقك. عدل لي اياه هون الله يرزقك. فلست. معلم شو هاد؟ ريته 1000 نعيما. بشرفي خرافي. آية الرزق تتهنى فيها. بس بس بدك تشرح لي شلون عملت الخدع. شفت قبل مرة ساحرة بيعمل لها خدع؟ لا ابدا. هي اول مرة. بالله ايش رايك في الخدع؟ قل لي الخدع، ايش رايك في الخدع؟ لا حلوة. عرفت شلون طلع ولا لا؟ ايه. عرفت؟ انا واحدة عرفتها تقول لي يا وحش يا وحش. معلم ما هو قليل، ها؟ ما هو قليل ابدا. يعطيك الف عافية اخا، وتهريهم بالهنا. السلام عليكم.